يقول لك لازم الأولويات هي الماء والاسينيسمون. كي يولي عندك الماء حاشاك نسيقو يمشي ديجا المواطنية. الحاجة الأخرى ما نقدروش حنا نخدمو الكودرو والاسينيسمون مش مخدوم، لأن رايحين من بعد نعاودو نكسرو الكودرو، حنا ما نخدموهاش. إعادة الاعتبار أو تجديد شبكة الصرف الصحي لحيث 14 أكتوبر 150 مسكن و48 اللي ورا لاكنان. توسيع شبكة الصرف الصحي للناحية الغربية للسكن الريفي القرية الفلاحية. توسيع شبكة المياه الصالحة للشرب للناحية الغربية للسكن الريفي بالقرية. تجديد شبكة الصرف الصحي لحي السكن التطوري برنامج 1996 بلدية طور اللي راه في مدخل المدينة. تهيئة حضرية، يعني تهيئة حضرية هي تعبيد والتروطوار. شوارع حي المجاهدين رقم 1. الشارع الفاصل بين حي السعادة وحي السكن الاجتماعي. شارع الأمير عبد القادر في الطرقة القديمة. شارع حملاوي مر الابداع. هذا كل تهيئة وتعبيد، يعني تعبيد والتروطوار. شوارع حي السعادة طوله. الشارع الفاصل بين سيد روار والتجزئة الجديدة. رد الاعتبار لتهيئة نسل الحواز. الشارع الرئيسي ببلدية طوله. إعادة التهيئة الحضرية لشارع حشاني البحري وأيضا سلطان أحمد وحي المعلمين شمال المحكمة وتهيئة الحي التطوري برنامج 1996. هذا اللي راح نسردهم درك عليكم هي اقتراحات برنامج تكليلي ضمن المخطط البلدي للتنمية. هذه الاقتراحات احنا رانا طالبين من الأولويات تاعها ترميم منطقة الابداع والدائرة القديمة، الدائرة القديمة والابداع. تهيئة حضرية هي تعبيد وتروطوار. تعبيد شارع قرفي وبن عامر عيسى إلى السلطة الغربية وفرفار. تعبيد شارع بوجيل إبراهيم بفرفار. تهيئة حضرية حي السعادة الشطر الأول. تجديد المجمع الرئيسي للصرف الصحي بالطريق الوطني 46. تهيئة حضرية شارع ملاح الحاج. تهيئة حضرية 6 ساحات عمومية مفروضة، يعني الساحات هذه على كما نقولوا ساحة يوم العلم هذا المرشي، في مبارك الميلي مقابل مدرسة مبارك الميلي مقابل حمود مسعود. هذول اللي ركزوا عليهم لأن أولادنا يخرجوا من المدرسة يلقوا متنفسون يقعدوا. تهيئة حي السبخة شارع حي السبخة. إنجاز وتجهيز وربط منقب بحقل الخنيزان. فراج والدوقة نطلبناه في خنيزان. المشاريع المقترحة ضمن برنامج المخطط البلدي للتنمية هذا PCD في 2014. توسيع شبكة المياه الصالحة للشرب لبعض المقاطع حي الواحات فرفار سيدي روار ومواقي ومجموعة المنى. تجديد شبكة المياه الصالحة للشرب في شارع سعيد نور الدين وحي الزاوية بطوق القديم. شبكة الصرف الصحي بحي الواحات. شبكة الصرف الصحي لحي 48 مسكن مجاور لحي النخيل. تجديد شبكة الصرف الصحي لحي زاوية عبد الرحمن والزاوية العثمانية. تهيئة حضرية يعني تعبيد والتروطوار. تهيئة شوارع حي السعادة شمال وتجديد شبكة الصرف الصحي لحي سيدي روار. تهيئة حضرية شارع قرباء وصحراوي بالأسطح الغربية. تهيئة حضرية لشوارع حي المجاهدين رقم 1. توسيع شبكة الصرف الصحي في الشارع المتفرع بنهج سيد الحواز بحي فرفار الشمال. توزيع شبكة الصرف الصحي في شارع النصر اعتقالي. تهيئة حضرية لشارع حملاوي مر بالابداع. إنجاز وربط منقب لمياه الشرب بحقل خنيزان. تهيئة المسالك الفلاحية سكاق الرمال. إنجاز مسالك فلاحية لبعض المناطق في الأبرش ودرع البطيخ. أيها الجمع الكريم، إننا لا ندعي الكمال فالكمال لله سبحانه. لله سبحانه وتعالى كما أننا لا ندعي العلم لأن فوق كل ذي علم عليم. لقد اجتهدنا ما استطعنا خدمة لكم ولمستقبل أجيال طوفة. وربما أخطأنا التقدير في مواضع وأصبنا في مواضع أخرى. أصبنا في مواضع أخرى وهذا لأننا بشر نخطئ ونصيب. إذا أخطأنا نقبل النصيحة وإذا أصبنا نقبل الشكر. وهذا لأننا بشر نخطئ ونصيب. لذا نحن اليوم هنا وأمامكم وإني لأستنهض فيكم الضمير الوطني والوازع المعرفي من أجل إثراء أعمال هذا اللقاء والخروج بتقرير وافي شامل يقرأ ما فاتنا من المأمورية قراءة صدق منصف وناصح، قراءة صادقة منصفة وناصحة.
ويستشرف المستقبل بكل جرأة وثقة في المستقبل. وعن أبي هريرة رضي الله عنه: لا يشكر الله من لا يشكر الناس. وفي هذا السياق يسعدني ويشرفني ويزيد في عزيمتي بأن أقف وقفة إجلال واحترام إلى إخوتي أعضاء المجلس الشعبي البلدي وكل باسمه، وذلك لما لمسته لديهم من حس وطني وتلاحم وتناسق ومساعدة في الوصول إلى ما نحن عليه اليوم، وإلى كل جنود الخفاء داخل مقر البلدية وخارجها، وإلى كل عمال الحظيرة التي لأنني أنا دائما أقولها: عمال الحظيرة أنا منكم وأنتم مني. أنتم العمود الفقري، أنتم الذين تنظفون البلدية، أنتم الذين تسهرون على راحة الإنارة على راحة المواطن، فبارك الله فيكم مرة ثانية. ومساعدة في الوصول إلى ما نحن عليه واليوم، وإلى كل جنود الخفاء داخل مقر البلدية وخارجها، وإلى كل عمال الحظيرة الشرفاء. أبائي الكرام، إن هذه النتائج لم تأتي من فراغ، بل بتضافر جهود الجميع من سلطات محلية، وعلى رأسهم السيد الوالي المحترم الذي دائما يمد علينا بيد المساعدة والنصائح، فمشكور مرة ثانية. والسيد رئيس المجلس الشعبي الولائي الموقر، ومديرين التنفيذيين، ورؤساء المصالح التقنية، ورئيس الدائرة، ومحافظ الشرطة، وقائد كتيبة الدرك الوطني، وقائد وحدة الحماية المدنية والمجتمع المدني. ومن على هذا المنبر وأمام هذا الجمع الكريم أتقدم أصالة عن نفسي ونيابة عن زملائي بكلمة شكر وعرفان إلى كل من سبق ذكرهم، وإلى كل من ساهم في تحقيق هذه النتائج، كل حسب مقامه وموقعه. وأختم بقول العزيز الحكيم: من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها ثم إلى ربكم ترجعون. صدق الله العظيم. كما لا يفوتني ونحن على أبواب ذكر المولد النبوي الشريف بأن ندعو الله تعالى بأن تنعم الجزائر وتلقى وكل أوطاننا العربية والإسلامية بالأمن والطمأنينة والاستقرار. وأقول: يا مولد المختار كم لك من ثنى ومدائح تعلو وذكر موجد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى. وتحيا الجزائر والمجد والخلود لشهدائنا الأبرار. هذا وبعد أن قدم رئيس بلدية طولقة ناصر طرشي حصيلة نشاطه خلال السنة الفارطة وآفاق التنمية بالبلدية من خلال المشاريع المسجلة للإنجاز خلال سنة 2014 والمقترحات للتجسيد، استمع أعضاء المجلس الشعبي البلدي لبلدية طولقة للانشغالات المطروحة من طرف المواطنين ومن شتى الشرائح، ليقوم بعدها ناصر طرشي رئيس البلدية للرد عليها وبكل صراحة. تقول قدموا لنا نصيحة، عيب علينا باه يجينا زاير وما يلقاش وين يرقد. كون يجينا ضيف ندوه البسكيلة باش ما عندناش. إذا معناها على الأقل أوتيل في طولقة عيب يجينا واحد من بعيد ما عندنا حتى وين نخلوه يرقد. كنعودوا نخزروا في مشروع بلدي، نخزروا في العباد هذا ما يقدروش مهما كانت الصفة، ما يقدروش يديروا. لازم حنا نتعاون، حنا نلقاو واحد كسر الشجر ما نقدرش نهضروا معاه، إلا واحد في البوطو ما نقدرش نهضروا معاه، كسر في بلاكا ما نقدرش نهضروا معاه. هذا الشيء مش خارج الخير. وإنما حنا بجهة المازوشية رانا تعبانين، لا من الطريق ولا من التريسيتي ولا من كلش مازوشية الفريشات كامل رانا تعبانين من الطريق، رانا صبت اللبن ما نقدروا نمشوا، ولا جا الصيف ما نقدروا نخرجوا من الرمل. حبيت نستفسر وراه مشروع هو الثالث. اولا ما يذكرش. ثانيا ماذا بينا حنايا بالنسبه للجامع الجديد والجامع التاريخي والجامع الاثري بالنسبه لطولقة، راه رايح يروح طولقة رايح باش يزور بعد راه يقيم واش راح يقولوا. أتقدم بالشكر الجزيل. أنا لا أقول لرئيس المجلس الشعبي البلدي، وإنما أقول للمجلس
لأنه نادرا ما نجد في الجزائر الآن في عز الديمقراطية مجلسا متوافقا متماسكا يجتمع مع بعضه البعض على نفس الكلمة مثل مجلس الشعبي البلدي لبلدية طولقا. فأشكر أعضاء المجلس وأشكر رئيس المجلس الذي تمكن من احتواء كل المشاكل المطروحة، وتمكن أعضاء المجلس 23 من الحضور مع بعضهم البعض دون غياب. الطروش اللي قدامنا عنده عامين راهو في خطر ومرض في نفس الوقت، ونطلبوا من الحوش اللي حدا ليه راهو دارتوا الناس منبع تاع مخاضلات عند مرض الجيران. وكاين محاوله واحده اخرى، كاين الشارع اللي طالع من البوسطه راه في خطر كبير يخرج ست دروات الضيق تاع الشارع، ولازموا ستوب، لازموا فلوس، لازم البلديه لازم ديروا راي. عندي نقطه الاولى هي مطلوب حمايه المكان، أي لصاص سابقا بالدائرة القديمة اللي راهي في معزق يرخى له حد مقر ووكر لبيع الخمور والسرقة. قلت وزيد نعاودها، رئيس بلدية ولا منتخب ما يقدرش يقدم للمواطن لو كان يكونش مواطن متفاعل معاه ويوجهه وينصحه ويوقف معاه وقت الشدة. يعني أصالة عن نفسي يعني وكأي يعني جماعة الاتحاد الوطني الشبيبة الجزائرية وأنا رئيس مكتب طولقا هون، قعدنا البارح في جلسة عمل على جال القضية هذه، وآبوا جميعا إلا أن يكرموه، يعني يتقبل رئيس البلدية هذا التكريم، وكل منتخبين ومشكورين وربي يوفق شرعي. فنيابة عن شباب طولقا، نحن كشباب نود أن نقول لك سيدي شكرا لك لما قدمته لبلدية طولقا من خلالك كذلك أعضاء المجلس الشعبي البلدي، ونقول لك نحن من خلفك، نحن نقدم لك كل ما استطعنا، ونقول لك لا تتردد، تقدم إن فساد الرأي أن تتردد، وهذه هدية كعربون محبة وتشجيعا لما قدمتموه وما ستقدموه. بارك الله فيك سيدي. مشكورة الأسرة الثورية، مشكورين رؤساء البلدية زملائي، مشكورة أسرة الإعلام، مشكورين شباب بلدية طولقا، مشكورين الكبار تاع بلدية طولقا، أعيان بلدية طولقا، مشكور سي محمد جودي ممثل الاتحاد العام عمال الجزائريين، مشكور ممثل المحاماة في بلدية طولقا. بارك الله فيكم، وأنا هذه ما تزيدني إلا صلابة. مشكورين مديري المؤسسة التربوية على رأسهم سي عمار طيباني، مشكور الموظفين تاوعي الحظيرة. وأنا بودي يعني ما دام سنحت لي الفرصة أن أقدم هذه الهدية التي قدمت لي عربونا محبة مجلس بلدية طولقا، أقدمه لهم شكرا وبارك الله فيكم مرة ثانية من العضو إلى النائب. مشكور رئيس التحالف تاعنا، مشكور سي فيصل مواقي، مشكور سي ناصر دريش اللي راه غايب علينا، مشكور سي ياسين بوجيل، سي حمزة بن عباس، سي مانع عليك، وفينا ما نشكروش واحد يزعف، نشكروهم الكل بارك الله بهم. والشكر انا دائما نقوله قدامكم قدموه لهذا المجلس، لانه بتضافر الجهود تعود النتيجة حسنة. مشكور.